السلام عليكم. مبروك علينا الفوز. الله يرضي عليهم، فرحونا بزاف والله ينصرهم. اللعابه كاملين داروا مجهود ولعبوا مزيان، الله يحفظهم يا ربي امين. وشكرا لوليد الركراكي، شكرا لياسين بونو اللي فرحنا، شكرا لهم كاملين والله يحفظهم والله ينصرهم. وشكرا للدول العربيه كاملين اللي فرحانين معانا ومسانديننا ومساندين المغرب. وهذا الفوز راه ماشي ديال المغاربه بوحدهم، هذا الفوز هذا راه ديال الدول العربيه كاملين. والله يحفظهم يا ربي وينصرهم ويقويهم ويعطيهم صحيحتهم باش ان شاء الله يجيبوا لنا كاس العالم. وعلاش لا، كل شيء قريب عند الله، حتى شي حاجه ما بعيده. دعواتنا معاهم ملي كيبداو يلعبوا حنا كندعاو معاهم، وحتى هما مساكن داروا مجهود. الله يرضي عليهم والله ينصرهم والله ينصر سيدنا والله يحفظوا لينا والله يعطيه صحيحته والله يجعلو تاج فوق ريوسنا يا ربي امين. والله يحفظ لينا هذه البلاد السعيده ويجعلها دائما تكون في امن وامان ان شاء الله يا ربي. المهم فرحانين واحد الفرحه اللي ما كتوصلش، فرحانين كما المغاربه كاملين والعرب كاملين فرحانين معنا. ملي كنشوفوا الدول العربيه كلهم فرحانين معنا وهاز الراي ديال المغرب وكيبكيو بالفرحه. ما نقولش لكم عرفتي يزغب راسي كيوقف ولحمي كيتبورش بالفرحه. الحمد لله والشكر لله. ويا ربي يا ربي الكاس العالم يكون مغربي ان شاء الله يا ربي يا ربي، ونفرحوا فرحه اللي تكون كبيره بزاف بزاف. المهم اليوم غادي ندير معاكم، غنعطيكم واحد الوصفه اللي كتحيد الكحبه ما كتبقاش. الكحبه ما كتبقاش لا عند الصغار ولا عند الكبار. هاد الوصفه هذه درتها لبنتي هاد السيمانه هذه، درتها لبنتي وما بقاتش فيها الكحبه، ما بقاتش فيها الكحبه بصفه نهائيا، وبغيت نشاركها معكم. وصفه اللي هي سهله كتصلح للكبار والوليدات الصغار، ما كتخليش عندهم الكحبه. المهم ما غاديش نطول عليكم بزاف البنات. هاد الوصفه هذه كما كتعرفوا دابا الجو كلشي الوليدات مرض، والحمد لله ملي صبات هاد الشتوى هذه ونقات الجو اللهم لك الحمد وفرحنا بها بزاف. المهم كما قلت لكم دابا كاع الوليدات اغلبيه مرض، كتجيهم ديك الكحبه اللي كتجيهم واعره ما كتبغيش تحيد. المهم انا بنتي مرضات لي هاد السيمانه وبقات كتكحب حتى لدرجه كتولي كتقي حاشاكم، وما خليت ليها السيروات، ما خليت ليها دوك الخنيشات، درت ليها العسل الحور، درت ليها زيت العود، ما خليت ما درت ليها. ولكن الاخر ليها هو هاد الوصفه هذه اللي غادي نعطيكم اليوم. لاني هذه على اختك الوصفه اللي غادي نعطيكم اليوم هي الاخره، هي اللي ولات عليها لاباس. عطي خصك اميره، عطي خصك كنصور اميره كنصور، عطي خصك عافاك. قلت لكم البنات هاد الوصفه هذه اللي غادي نعطيكم اليوم هي اللي وافقت ليا بنتي، ما بقاتش فيها الكحبه، ما بقاتش فيها الكحبه بصفه نهائيه. الحمد لله والشكر لله. تبعتها لها المده ديال 4 ايام 5 ايام ما كتبقاش فيها. وكما كتعرفوا انا كنعطيكم غير الوصفات اللي انا مجرباهم. نعم بنتي، الوصفه اللي انا مجرباها. ماما اشنو؟ برافو. شوفوا قالت لي رسمت، شوفوا واش رسمات. انت اللي رسمتي، اميره اللي رسماتها. المهم قلت لكم هذه الوصفه هذه كنحتاج فيها زريع الكتان او لا بذور الكتان، راها معروفه زريع الكتان. المهم انا كنجيب تقريبا واحد 3 دراهم ولا 5 دراهم اللي بغيتو، كنقيها كامله وكنديرها ما كنطحنها ما والو، كنديرها في شي قريعه ديال الدجاج وكنخليها. كنطحن داكشي اللي غادي نستعمل، مثلا كنطحن القياس اللي غادي ندير المده ديال يومين اولا 3 ايام. وملي كتقادر ليا عاوتاني كنلقاها منقيه وموجوده وكناخذ منها عاوتاني القياس اللي غادي نطحن. كل مهم ما طحنوهاش كامله وتخليوها في شي قرعه، راه ما تيبقاش فيها المنافع ديالها. طحنوا الجهد اللي غادي ديروا يومين ولا 3 ايام، وملي تسالي لكم عاوتاني عاودوا طحنوا ثاني شويه. المهم كتكون عندكم منقينها ودايرين بشي قرعه ديال الدجاج. وهذيك اللي كطحنوها كتاخذوا شويه كطحنوه وكديروها في شي قريعه ديال الدجاج وكتسدوا عليها مزيان كما قلت لكم. المهم كطحنوا بشويه بشويه حتى كتحيد منكم الكحبه ما كتبقاش. راه 3 دراهم اولا 5 دراهم راه كيعطيو فيها تبارك الله بزاف، كيعطيو فيها الخير والبركه. المهم كما قلت لكم هنا عندي زريعه الكتان بوحدها هي اللي في هذه الوصفه هذه، وكندير معاها الحليب. المهم انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش كندير ليها، وغنقول لكم حتى الاستعمال ديالها وشحال من مره تشربوها. راه زوينه بزاف الكحبه، مخيره ما كتخليش الكحبه. كما قلت لكم انا راه مجرباها على بنتي وعلى اختي وكنشربها حتى انا ملي كتجيني الكحبه. راه داك قبط للكحبه ما كتبقاش، احسن من السيروات وحسن من الخنيشات وحسن. انا بنتي راه درت لها العسل الحر ودرت لها زيت العود، ما خليت ما درت ليها
وهاد الوصفه هي اختي بجوجات. هاد الوصفه هي اللي الاخر عليهم، عرفتي راه كانوا كيبقاو يكحبوا حتى حاشاكم كيبقاو يتقياو. المهم مطولش عليكم هضره بزاف، ولكن راه هاد الوصفه راه كنعطيها لكم من قلبي، زوينه وبغيتكم حتى نتوما تنفعوا بها، حيت عارفه بزاف ديال الناس اللي تيكونوا في هاد الوقيته هذه كيكون عندهم الكحبه وكيكونوا مرض، وبغيتكم اللي دارتها. ومهم راه غتعجبكم وراه زوينه، وانا متاكده 100%. قولوا الله يرحم الوالدين دغوغيه الحره، الله يرحم الوالدين الفاطمه اللي عطاتها لينا. ربما بزاف ديال الناس عارفينها وبزاف ديال الناس اللي ما عارفينهاش، هذاك الشيء علاش بغيت نشاركها معكم. من دابا ما نطولش عليكم هضره بزاف، غنخليكم تشوفوا الطريقه كيفاش كندير لها. هذه راه منقياها هذه، وغادي نطحنها قدامكم، وغادي ندير كلشي قدامكم، وغادي نشربها معكم، وغتشوفوا كلشي. المهم خواتاتي خليكم مع الفيديو. هنايا عندي انا زريعه الكتان، راه منقياها كما قلت لكم، دايرها في هذه القرعه هذه فين ما كنحتاجها، كنطحن منها القياس ديال يومين اولا 3 ايام. المهم خديت منها هاد شويه هذا، غادي نطحنو دابا، وغادي تشوفوا معايا كيفاش غادي ندير ليها. راه ساهله ماهله في الطريقه ديالها، ما فيها لا تماره لا والو. صافي غادي نديرها بحال هكا في الطحانه، راه دغيا كتطحن، ما تسخنوهاش ما ديروهاش لا في الفران ولا حتى في شي حاجه. راه دغيا كتطحن باش كتبقى فيها ديك الفوائد ديالها ودوك المنافع ديالها كلها كتبقى. صافي كما قلت لكم طحنوا القياس ديال 3 ايام اولا يومين، وملي تقاد لكم عاوتاني كتكون منقينها ودايرينها بحال هكا في شي قريعه، كتكون عندكم موجوده فين ما كتبغيوها، كتاخذوا شويه كطحنوه وصافي. يعني ساهله. صافي دابا غادي نطحنها وغادي نرجع لكم. صافي ها هي طحنتها، راه دغيا كتطحن، كتاخذش الوقت بزاف بلا ما تسخنوها ما والو، حيت الا سخنتوها ديك الفوائد كلها كتمشي. صافي هانتوما دغيا كتطحن كتنيل، خصوصا الا كانت عندكم شي ماكينه زوينه احسن من هذه، راها في البلاصه في الدوره الاولى كتنيل. هانتوما شفتوا؟ صافي انا طحنتها دابا، غادي نوريكم دابا هذه اللي طحنتها غنديرها في شي قريعه ديال الدجاج، وغنخليها نبقى نستعملها المده ديال بحال هكايا، المده ديال 3 ايام 4 ايام. دابا غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي نديرها. غادي نمشي نجيب الحليب وغتشوفوا معايا. صافي هنايا كنجيب واحد الكاسرونه، كندير فيها واحد الكاس ديال الحليب. الا كنتو غتشربوها نتوما 2 ديال الناس راه كديروا 2 كيسان ديال الحليب. صافي بحال ما هكا كاس ديال الحليب غادي نديه دابا يفيض. صافي هنايا ملي فاض ليا دابا هذا الحليب كندير فيه واحد المعلقه كبيره ديال زريعه الكتان، بحال هكا معلقه كبيره تكون عامره مزيان ديال زريعه الكتان. شفتوا؟ غنزيد شويه حيت المعلقه ما عامراش بزاف، بحال هكا معلقه صغيره حتى انا معلقه كبيره تكون عامره مزيان. ما تديوش عليا انا راه كنتلف. معلقه كبيره ديال زريعه الكتان في كاس كبير ديال الحليب. هانتوما كما شفتوا. صافي دابا ملي حركتها غادي نغطيها ونخليها حتى كتطلق في داك الحليب، وكتدفى ما كتبقاش سخونه بزاف. وكنديرها عاوتاني في الكاس وغادي نشربها قدامكم. هذه هي الوصفه ديالنا، سهله ماهله، ما فيهاش قوه المقادير بزاف وما فيهاش تماره. بالنسبه للاستعمال ديالها كل صباح قبل الفطور كنعطيوهم كاس ديال. بالنسبه لبنتي انا كنت كنعطيها كاس صغير، وبعض المرات كنعطيها بحال ما هكا كاس كبير ما يكونش عامر بزاف. كتشربوا قبل الفطور، كتبقى بحال ما هكا واحد ربع ساعه ولا ثلث ساعه، واخا هكا ما كانش كتبغي تاكل ليا. المهم كتعطيوها ليهم كل صباح. وبالنسبه للكبار راه تياخذوها كل صباح
ولا بغيتو ديروها في الصباح وديروا عاوتاني تشربوها ملي تبغوا تنعسوا ممكن. المهم راه انا كنت كنديرها لختي وكنديرها لبنتي غير كل صباح لمده ديال 4 ايام 5 ايام، الحمد لله ما كتبقاش فيه من كحبه، كتحيد الكحبه ما كتبقاش، كتسخن الصدر. زوينه هاد الوصفه هادي، وزرع الكتانه راه معروفه فيها بزاف ديال الفوائد. المهم ما تخليوش هاد الفيديو غير عندكم بوحدكم، عطيوه الناس حتى هما يستافدوا، بارطاجيوه مع خواتاتكم مع صحاباتكم لويساتكم عائلات لويسكم العائله كلها. المهم اللي كتعرفيه عطيه هاد الفيديو، بارطاجي معاه هاد الفيديو هذا باش اللي ما كديرش هاد الوصفه هادي وفيها الكحبه ولا فيها في وليداتها جربوها وغترحموا لي الوالدين عليها. انا متاكده غادي تعجبكم وغادي تشافيكم ان شاء الله من الكحبه وغترحموا لي عليها الوالدين. المهم كنتمنى هاد الوصفه هذه تبارطاجيوها مع الناس كاملين وتعم الفائده على الجميع، وما تنسونيش من اللايك ومن الدعم ديالكم. خليتكم على خير والله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. وجربوها البنات، راها زوينه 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 مخيره. كون ما عجبتنيش انا وكانت وافقت ليا لبنتي وافقت ليا لاختي ما غاديش نعطيها لكم وصفه اللي هي كما شفتوا ساهله ماهله. المهم طولت عليكم هذا الفيديو بزاف، ولكن راه الفائده ماشي غير زعما غير خاوي ما فيه والو. غادي نقول لكم السلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم. عرفتوا البنات نسيت واحد الحاجه اللي مهمه، هاد الوصفه هذه ضروري، راه حتى سديت الفيديو وتفكرتها، ضروري تشربوا هاد الوصفه تكون باقا سخونه كما شفتوا معايا. كديروا زرعه الكتان في الحليب، كتغطيو عليها وكتخليوها حتى كتطلق في داك الحليب شي شويه، كتبقى دافيه، كتكبوها في الكاس وكتحركوا بحال هكا بالنسبه للوليدات باش ملي كتهبط لتحت كتحركوها كتشربوها، كتكون باقا دافيه باش كتسخن لينا الصدر ديالنا وكتحيد الكحبه، ما كتبقاش عندنا الكحبه. وكتبعوها لمده ديال 5 ايام 6 ايام علاش ما قديتو، راه كتحيد الكحبه، كتبقى يوم على يوم كتحيد بشويه بشويه. المهم انا غنشربها معكم كما كتعرفوا، زرعه الكتان راها بنينه ولذيذه وقبلوها لكم وليداتكم وكل شيء. بسم الله. عرفتوا انا كتعجبني في المذاق ديالها، في المذاق كتعجبني، وكما قلت لكم ضروري تشربوها تكون باقا دافيه وتعطيوها لوليداتكم تكون مازال دافيه باش تقضي ليهم وتسخن لهم كما قلت لكم صدركم. انا راه تنعاود الهضره، واحد البنت قالت لي فواحد الكومونتير ما عرفتش واش بنت ولا ولد، قالت لي كتعاودي الهضره، ولكن انا تنعاود الهضره للاستفاده، كنبغي الناس يستافدوا. هادشي علاش ما كنعاودش غير الهضره خاوي، يعني الهضره اللي فيها التفاهه ولا بحال دوك المواضيع اللي تيكونوا تافهين، لا كنعاودوا الهضره باش الناس كيستافدوا، حيت كاين المبتدئات اللي كيبغيو يعرفوا اللي كيبغيو. المهم طولت عليكم بزاف هذا الفيديو، خليتكم على خير. انا غنشرب دابا هذا الكويس هذا، خليتكم على خير، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.